السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. رمضان مبارك كريم. بالنسبة للفيديو ديال اليوم بغيت نشارك معكم واحد التحلية اللي كتجي زوينة بزاف، راني déjà مصايباها في القناة بالحق في الفيديوهات القدام ديالي، وهذه زوينة بزاف كتعجبني انا بالخصوص في رمضان كتحليه كتجي زوينة بزاف. هنا بالنسبة للتحليه غادي نحتاج هنايا واحد الكمية ديال البسكوي. انا استعملت هنا بسكوي ماريا، يعني واحد البسكوي الثمن ديالو مناسب كيدير 6 دراهم. في الكاسرول عندي نص لتر ديال الحليب، هرمشت داك البسكوي، هرمشتو انا غير بالدلاك. كاين اللي كيديروا في ال hachoir، انا كيعجبني هكا كيبقاو فيه دوك الطريفات. اللي ما كيبغيش الطريفات يبانو، يعني غادي ملي غادي يطيب البسكوي مع الحليب غادي يديروا في Moulinex اولا بال bras mixeur وغادي تطحن. انا كنخليه هكا، كيعجبني هكا يجي باين داك البسكوي، كيعطي واحد المذاق بحال سيريلاك، تجي غزاله. صافي كما قلت لكم درت نص لتر ديال الحليب، زدت عليها داك البسكوي، درت معلقه ونص ديال crème pâtissière ومعلقة ونص ديال سنيده. غادي نخلطهم مزيان وغنديرهم فوق البوطه. كنحاول كنخلط مزيان باش داك البسكوي كيدخل في الحليب مزيان، ونديرو فوق البوطه على النار تكون متوسطه ونستمر في التحريك. ضروري التحليات اولا ال flan كنستمروا في التحريك باش ما كيلصقوش لينا من التحت. صافي من بعد ما وجدات الكريمة، هذا هو القوام ديالها، ما كنخليهاش تعقد بزاف. حتى ال crème pâtissière ما درتش جوج معالق، normalement سيترو كنديرو فيه جوج معالق، ولكن بما انني دايرة فيه البسكوي حتى هو راه كيساهم انه يعقدها شي شوية، داكشي باش درت غير معلقه ونص ديال ال crème pâtissière باش كيجي القوام هو هذاك. صافي انا خديت واحد المغرف باش كنخويها هكا في دوك الكؤوس، حيت ملي كنخوي بالكاسرول تيبداو دوك الكيسان كيتجلخوا. اللهم ناخذ هكا مغرفه احسن ونخويها هكا غير بشوية. صافي هنايا غادي نستمر حتى نعمر دوك الكويسات اللي عندي. وبالنسبة للتزيين راه كيبقى اختياري، يمكن لكم تخليوها غير هكا، تزينوها ببسكوي مهرمش اولا بالشكلاط محكوك، يعني اي حاجة كتفضلوا. انا بما انني كندير فيها البسكوي في الكريمة كنخلي واحد طريف ديال البسكوي هو باش كنزين في الاخر، وكندير واحد الكريمة ديال الشكلاط. بالنسبة للكريمه، كريمة عادية كديروا تقريبا كاس مع مرج ديال الحليب، لحقاش عندنا غير 4 الكيسان. كندير كاس ديال الحليب، كنزيد ليه شوية ديال ال crème pâtissière وشوية ديال الكاكاو حتى كيبدا تعقد ديك الكريمة. صافي من بعد كنزيد عليها الشكلاط كحل. صافي كنخلطهم مزيان البنات حتى كيبداو يعقادوا. ما شاركتش معكم حيت طريقه سهلة. المهم ملي كيعقادوا كنزيدهم هنا كطبقه ثانية حتى كتبرد ليا مزيان هاد سميتها هاد التحلية اللي لتحت ديال اللي فيها البسكوي والحليب، حتى كتبرد عاد باش كنزيد عليها داك الخليط ديال الشكلاط. صافي وكنحاول هكا نقادو غير بالمعلقه، كتكوني واحد الطبقة اللي رقيقه. ومن بعد كنزيد البنات البسكوي، كناخذ واحد البسكوي من داك اللي استعملت في الاول وكنحطو من الفوق، كيجي المنظر ديالو زوين. صافي وهذا هو الشكل ديال التحلية ديالنا. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، خفيف ظريف وتحليه اللي بسيطة تنفعكم في رمضان اولا في الايام العادية. ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، خليتكم على خير.